هكذا نكون قد أنهينا تصحيح الأسئلة الخاصة بالتراكيب، وسننتقل إلى تصحيح أسئلة الصرف والتحويل. أولا، استخرج من النص ما يلي: اسم فاعل وفعله. هنا أذكركم باسم الفاعل، يصاغ من الفعل الثلاثي على وزن فاعل، ومن غير الثلاثي بإبدال حرف المضارعة ميما مضمومة وكسر ما قبل آخره. في النص مجموعة من أسماء الأفعال وهي كالتالي: الماضيين صيغة من فعل مضى، عاجزا صيغة من فعل عجز، الهائل صيغة من فعل هال، المتراكمة صيغة من فعل تراكم، الباحثون تمت صياغته من فعل بحث، المخترعون صيغة من فعل اخترع، باحثا صيغة من فعل بحث، حاملين صيغة من فعل حمل. كما طلب منا أن نستخرج اسم مكان مع ذكر فعله. اسم المكان هو كل اسم يدل على مكان وقوع الفعل، يصاغ على وزن مفعل من كل فعل ثلاثي مضارعه يفعل أو يفعل، ومن كل فعل معتل الآخر. ويصاغ على وزن مفعل من كل فعل ثلاثي مضارعه يفعل. ويصاغ اسم المكان من الفعل غير الثلاثي على وزن اسم المفعول. إذا لقد ورد في النص اسم المكان بصيغة الجمع: المختبرات مفرده مختبر، وقد جاء على وزن اسم المفعول. لماذا؟ لأنه قد صيغ من فعل غير ثلاثي اختبر. وورد في النص أيضا اسم المكان بصيغة الجمع: المعامل مفرده معمل، وجاء على وزن مفعل لأن فعله في المضارع على وزن يفعل: عمل يعمل. وطلب منا أيضا أن نستخرج اسم تفضيل مع ذكر فعله. إذن اسم التفضيل هو كلمة أفضل على وزن أفعل، فعله فضل. ثانيا، صغ اسم آلة مما يلي وبين وزنه مع الشكل. إذن اسم الآلة هو كل اسم يدل على الأداة التي وقع بواسطتها الفعل، وله أوزان متعددة، منها مفعال، مفعل، فعالة، فاعول، مفعله. إذا لدينا جدول أعطيت لنا مجموعة من الأفعال، ونحن مطالبون بإيجاد اسم الآلة مع ذكر وزنه. إذا لدينا حرث، اسم الآلة منه جيد، محراث على وزن مفعال. لدينا تلج، اسم الآلة من فعل ثلج ثلاجة على وزن فعالة. لدينا كوى، اسم الآلة مكواة على وزن مفعال. وأخيرا لدينا كنس، اسم الآلة من فعل كنس مكنسة على وزن مفعلة. ثالثا، صنف الأفعال الآتية ضمن خانة الجدول: نشأ، طبع، رد، سعى، صام، وصل. إذا نشأ هو فعل صحيح. لماذا؟ لأنه خالي من حروف العلة. نوعه هو فعل صحيح مهموز، لأن حروفه الأصلية تتضمن همزة. طبع هو فعل صحيح. لماذا؟ لأنه خالي من حروف العلة. نوعه هو فعل صحيح سالم. لماذا؟ لأنه سلم من الهمز والتضعيف. رد هو فعل صحيح. لماذا؟ لأنه خالي من حروف العلة. نوعه هو فعل مضاعف، لأن حرفين من حروفه الأصلية من نفس الجنس. سعى هو فعل معتل. لماذا؟ لأن أحد حروفه الأصلية حرف علة. نوعه ناقص. لماذا؟ لأنه معتل الآخر. صام هو فعل معتل. لماذا؟ لأنه يتضمن أحد حروف العلة. نوعه هو فعل معتل أجوف. لماذا؟ لأن حرف العلة وقع في وسطه. وصل هو فعل معتل. لماذا؟ لأنه يتضمن حرفا من حروف العلة. نوعه هو فعل معتل مثال. لماذا؟ لأن حرف العلة جاء في أوله. رابعا، حول الجملة التالية حسب المطلوب مع الشكل: فيا باحثا واصل البحث. بالنسبة للمثنى المذكر نقول: فيا باحثين واصلا البحث. باحثين هنا منادى نكرة غير مقصودة منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه مثنى. واصلا فعل أمر مبني على حذف النون. الألف ضمير متصل مبني في محل رفع فاعل. البحث مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره.
بالنسبة لجمع المذكر نقول فيا باحثين واصلوا البحث. باحثين منادى نكرة غير مقصودة منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه جمع مذكر سالم. واصلوا فعل أمر مبني على حذف النون، وواو الجماعة ضمير متصل مبني في محل رفع فاعل. البحث مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. وبذلك نصل إلى تصحيح الأنشطة الخاصة بالإملاء. أولا ضع الألف اللينة مكان النقط. ألقى موسى بالعصا في بئر عيسى. كما تلاحظون ألقى كتبت بألف مقصورة. لماذا؟ لأنه فعل غير ثلاثي. موسى كتبت بألف مقصورة. لماذا؟ لأنه اسم أعجمي. بالعصا إذن كلمة عصا هنا كتبت بألف ممدودة. لماذا؟ لأنه اسم ثلاثي وأصل الألف واو. إذا حولناه إلى المثنى نقول عصوان. في بئر عيسى، عيسى كتبت بألف مقصورة. لماذا؟ لأنه اسم أعجمي. بالنسبة للجملة الثانية أهدى يحيى أخته ضحى أغلى الدمى. إذن أهدى هنا كتبت بألف مقصورة. لماذا؟ لأنه فعل غير ثلاثي. يحيى كتبت بألف مقصورة استثناء وذلك تمييزا لها عن فعل يحيى. ثانيا صحح الكلمات المكتوبة كتابة خاطئة. هذه، كذلك، ها أنتم، لكن، إله، هؤلاء. إذن كما تلاحظون فكلمة هذه كتبت بشكل خاطئ. لماذا؟ لأن هاء التنبيه إذا دخلت على اسم الإشارة تحذف ألفها رسما وتثبت نطقا. هذه. كما هو الشأن بالنسبة لكلمة كذلك، كتبت بشكل خاطئ. إذن إذا اتصل اسم الإشارة بلام البعد تحذف الألف كتابة أي رسما وتثبت نطقا. كلمة ها أنتم كتبت أيضا بشكل خاطئ. إذن تقول القاعدة أن هاء التنبيه متى دخلت على ضمير مبدوء بهمزة تحذف ألفها خطا وتثبت نطقا. لدينا كلمة لكن. إذن لكن أيضا تحذف ألفها كتابة وتثبت نطقا. إله. إذن هي من الكلمات الشاذة التي تحذف ألفها كتابة أي رسما وتثبت نطقا. وأخيرا لدينا كلمة هؤلاء. إذن قد كتبت بشكل صحيح أي تم حذف هاء التنبيه عند اتصالها باسم الإشارة أولئك. وأخيرا نصل إلى مكون الإنشائي حيث جاء في نص الموضوع لقد أصبحت الآلة تلعب دورا كبيرا وفعالا في حياة الإنسان المعاصر، خصوصا مع التطور السريع والمتنوع الذي عرفه مجال الاختراعات. تحدثت في بضعة أسطر عن بعض المخترعات التي تفضلها مبينا فوائدها مراعيا ما يلي: استعمال علامات الترقيم، توظيف الرصيد اللغوي توظيفا سليما، عرض الأفكار والآراء دون الخروج عن الموضوع. إذن بالنسبة لكتابة الموضوع الإنشائي سيكون التصميم كالتالي: ستعملون على التعريف بالمخترعات الحديثة، وتطرحون السؤال لما لا الذي نعتبره بمثابة قنطرة للعبور من المقدمة إلى العرض. بالنسبة للعرض ستتحدثون عن المخترعات المفضلة بالنسبة لكم موظفين أسلوب الوصف مع ذكر أهم فوائدها. أما الخاتمة فإما أن تكون عبارة عن نصيحة توجهونها لمستعملي هذه المخترعات والآلات، أو أن تكون عبارة عن رأي أو خلاصة. هكذا نكون قد أنهينا تصحيح المراقبة الثانية للدورة الثانية الخاصة بمكون اللغة العربية. أشكركم على حسن المتابعة. دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء في فرصة قادمة إن شاء الله.